رح نحكي قصة ضياع للقصة صحيحة وللضياع موجودة بس بليلي هو ودجران خرطش إنسان عورقاء وصارت القصة وعمرية الضياع الله يعافي الشبيبي الله يعطيك العافية معطى الألف عوافي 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 ومعطى معطى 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 ايش وإلا هات قول شو صار معك يوم بالحرش طالع طالع من فوق المقالع وقطعت مشاحير الغيضة خلف التلي رايح وأحفافي الحفافي اللي كلها راميات وحجارة سوداء عاتسي وإلا تلاقيت براجح راجح راجح شو قالك؟ قال لي يا مختار أنا قاتل سبع قتلة وإنت رح بتكون الثامن شو جاوبته شو جاوبته؟ أربع خمس كفوف وشلحتوا سلاحاته كان مسلح فردين وستة عشر مشت قشطتوا إياه وعديتوا مبوستوا إيدي ورديتوا تسلم تسلم يا شيخ المراجل ما بتقابل مشاكل أنت الأمر بيعلم تسلم تسلم يا مختار هيدا راجح مش ما بيظهر إلا عليك يا شباب شو هالحكي يعني المختار نساك ليلي هي نفس الخبرية خلونا نعرف شو هي بدنا نسأل لا شو نسأل لازم نسأل دائما نسأل روقوا ردنا عدوا عدنا راجح من مش قاصدني راجح قاصدكن انتو راجح قاصد هالطيعة وانا المختار بسكت له لا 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 بسكت له لا بسكت له سألوا ريما بنت اختي تعي ريما اهلا ريما سألوا ريما كيف وعب هالليالي بقعد انا وحالي اهدس فيكن حاكيكن طرقات عمار مشاريع ووسع هالمدى لا اخد من رزق حدا ولا زعل حدا قوليلن يا ريما خالي انتو وامو انتو حكاية عمرو قوليلن قوليلن خالي ما بيبصر بنومو الا ضيع عم تتعمر تعالى الشمس تتكبر قوليلن قوليلن أكتر شو بدي قلن يا خالي قلتلن أكتر من أكتر قوليلن ما عندي ولاد وانت وهن ولادي في دار محب في دار ما بيقلر ولا بيتعب خيال حد وخيال فيهم طار الملعب في دار محب في دار ما بيقلر ولا بيتعب خيال حد وخيال يا حراش ما إلها حدود يا نهورة ما إلها سدود يا نجم العينين السود دخلك لا تتغرب في دار رمحك في دار لا بيقلر ولا بيتعب خيال حد وخيال فيهم طار الملعب Thank you.
حاجة صنين بالعلالي يا حاجة صنين بالجبل وخبر الحلوين على حالي خبر الحلوين يا حجل يا حاجة صنين صنين بالعلالي يا حجر صنين بالجبل وخبر الحلوين على حالي خبر الحلوين يا حجل يا حجر صنين بالعلالي حجل ونزال عالبيادير سبيل الخيال انت وطاير وان انا عالبال حبي خاطر سرتي ولدو خيال يا حجل صنين بالجبل وخبر الحلوين على حالي خبر الحلوين يا حجل وك يا فضل شو يا عيد عم تسمعني يا عيد منك شايف انو القصة كلها كذبة هيك الهيئة راقب عيون المختار فيهن تطليعة غريبة فيهن مثل الضحك علينا فيهن تعلب عم يتشقلب تحت قمار الكذب ويلعب والهيئة راجع تركيبي وك يا فضلك شو يا عيد عندي فكرة يا عيد هلأ قصة راجع صارت ملوى الضيعة هيك الهيئة يعني هلأ شو ما صار رح بيقولوا هيدا راجع سفينة قرصان وجنت ببحر التخريب وفنت يا عيد وراجع ما بيزعل بيزعل كله بيسامح إذا حصلت سرقة راجع إذا انخطفت بقرة راجع إذا ضربنا واحد راجع هاتلك ورقة وقيد سرقة مصريات زبيدة تخريب جنينة نبهان تفليت المعزي بالليل حال تفزيع وتكسير وغيره هاي نسينا شيء نسينا شو نسينا بدي أيد للمختار نتف شوارب وقتلي شي كرسي عراسه تشليحه الجاكيت ده سلم أمك أهلا يا راجح الكذبة يلي خلفه رح نتخبى أهلا يا راجح الكذبة يلي خلفه رح نتخبى لا يشفي ورد بهالضيعة لا يشفي حبه في غناني لا يشفي ورد بهالضيعة لا يشفي حبه في غناني خلينا نزرع صبين وعلقوا مساكب سودا تحكي واشهد لك شو هالحالي يا بنت اختي ما شهدتي لي مين رح شهد على حالي ما زال راجح مجرم وجارح ليش حتى تقاتلوا الراجح ما فيش راجح كبري عقلي
خالك يا ريما اللي اخترع راجح. يعني راجح مش موجود؟ ولا إلو يا ريما موجود. ليش اخترعته يا خالي؟ شغلت بال الناس وبالي. لهالي بدن حكاي، أنا خلقت لهم الحكاي تيقولوا إني بحميهن من مجهول عليهم جاي. طيب وبتكذب علي؟ هيدي يا ريما مش كذبة، هيدي شغلي حد الكذبة. هاي خبرية كذبة صعبة، بس الخبرية شعرية تخلق فيهن بطولة تقطف من اشياء مجهولة. حكياتك يا خالي شعر ذهب غالي، مدري من وين بتقطفهن، بالمش صحيح بتشقعهن، بتضوي قناديل الضيعة بالقصة بالكذبة البدعة، بتخلينا نتنزه بين الكذبة وبين الشعر نقطف زهر. ايه يا ريما دميت الكذاب خفيف ومن حكيته ما بينخيف، بس في شغلي يا خيلي بتضل شغلت لي بالي، انا مش عم صدق حيل. هيئة المختار عم بيركب سهرة تيألف اخبار، منربط له هوني منعمل له اياها ويخبر شو صار. وريما بنت اخته هيئتها مش تلقى، لا فيها تكذب خالها ولا فيها على القصة تسكت، ولما هي اكذب من خالها قيد لي اسمع هالورقة. شو بقي يا زبيدي؟ دخلك انتو قال سمعتوا انه راجح هجم امبارح سرق الضيعة وضلوا رايح؟ مزبوط. اذا معك شوية مصاري خبيهم. يا دلي مصاري بننلي. نحن فهمناك وانت اصطفلي. راحوا راحوا مصرياتي يا جنى دياتي، وين بدي خبيكن؟ وين بدي اخفيكن من دار براجح يا مصرياتي؟ رح شيل هالبلاطة وانبش وخبيكن. يا صغيتي يا حلا دياتي، خبيت حد مصرياتي وبصير شق على بحيتي ومجياتي. يي طارو كيف طارو مصرياتي يا مصرياتي؟ شو بقي يا زبيدي؟ راحوا مصرياتي. ليش انت معك مصاري؟ يا حسرة منلي. خبريني على الهدى ومش رح احكي لحدا. هلأ هون خبيتن وجيت تشوفن ما لقيتن. أنا بردلك هني يا مختار، الحق عليك ضليتك تضرب راجح تا أخذ بطاره مني. بدي أعرف من هو يلي اشتلق على الخبرية وعم بخرب ليلية. بدي أعرف من هو. مين؟ راجح كذبة، بس مين اللي اشتلع على اللعبة؟ بسيطة، غدروني غدر، أخذوا الجاكيتة فيها 100 ليرة وتستيرت نفوس. ما أنا المختار بعمل غيرة. يا حلمي وعم بنظم أشعار. شو أخبار راجح؟ شو بدنا براجح؟ قولوا لي ما جبتوا شي، هيئة ما تصيدتوا شي، والله برمانك وفانا. انتو ما بتعرفوا تصيبوا، هدوا لي هالجف حدا يزت الطربوش. والله معك يا مختار. واحد اثنين ثلاثة.
شيخ الصيادي تصيدوا ما في شيء مش هيقتلوا صيادي لو كنتوا انتوا عصافير انها احسن صيادي لو اني عصفورة بحب قلب صيادي كيف بتطير العصفورة لما تشوف صيادي الصيادي وسلاحه يلمع يا عصفورة لو رمادي تطير وتتدلع من وادي لوادي وما قدروا عليها الصياد من وادي لوادي وما قدروا عليها الصياد يا عينك يا عصفورة قلبي ناوي لي بدي شفلك شي زعرورة فيها أصلي لي وحياة عينك يا عصفورة قلبي ناوي لي بدي شفلك شي زعرورة فيها أصلي لي يا ويلك لو هيك مرقتي عالزعرورة وعليك من وادي لوادي ورح يبقى عليك الصيادي الصيف الصاحي تعبتيني ولولا شوي سلمت سلاحي في مره لحقتك صبحي بالصيف الصاحي تعبتيني ولولا شوي سلمت سلاحي صوتي يصدح ويزحزحني واركض وشوقي جرحني من وادي لوادي وفي المالي شبشب بثيابي الله يخليكي لو فيكي طالك ما بطالك ما بسخى فيكي خليكي براحة بالك الله يخليكي لو فيكي طالك ما بطالك ما بسخى فيكي خليها تطول مشاويري انا امشي انت تطير من وادي لوادي وحبك في قلبي مسا الخير شو بتريد قاصد المختار شو بدك منه سامع عنه اخبار وشو اسمك تقله اسمي راجح شو اسمي راجح مش معقول مش معقول يكون الواحد اسمه راجح انت راجح لكن راجح مش موجود والله الضيعة عجيبة هاي تذكرتي اسمي راجح راجح انت راجح قولي للمختار لازم شوفه وانهي الشغلة قبل موسم الخطبة قبل موسم الخطبة لازم شوفه هيا ساعة قولي للمختار راجح ناطر
زي ما عندي فكرة إنه الليل بهالسهرة خبرهم شي عن راجح. يا خالي إجا راجي. أهلا وسهلا. شو عم تحكي؟ إجا راجح. ما أنا مألف راجح. صدقني يا خالي إجا وسأل عنك وفرجاني تذكرته. قريتي له اسمه؟ اسمه راجي. والصورة عاد ذكرته؟ صورة راجي. دخيلك يا خالي قولي لي مش موجود في واحد منا حكاي واحد من مش حكاي. أقولك أنا لحكاي وهو من مش لحكاي. ما بعرف يا خالي عليك عم أحلم بنومي ولا كيف منشلح كلمة منزرع كذبة بتكبر هالكذبة وبتصير الكلمة زلمي. ما بعرف يا خالي شفته مثل الجاي من غني بحري من شي كذبي ربيت بالغربي من شي خبري قولك فز من الخبري. ما بعرف يا خالي صارت الكذبة تحكي صارت الكلمة زلمي. بدنا نخلص هالرواية فكري ناموا بلا صهرة وبلا من كف الرواية. لا لا يا خالي من السهر ما بنحكي لا حدا بلكي بكرة بتتدبر لا حلا على هدا على هدا على هدا. يا اخوان بدها تبدا الخطبه بدنا نفرح ونهيس لكن ما حدا يقوس بلا قواص بلا رصاص. تكرم يا شاويش. موسم الخطبه وعاف الله ياهو. موسم الخطبه الزينه رح نعليها. يا خالي هيدا راجح ما بدي احكي قدامن اللي مينك راجح يعني الك ام وبي ولا فقست بهالجر من شي خبرتي من سجي بليلي صيفي. الي ام وبي وعندي ثلاث اولاد كمان ثلاث اولاد. بدنا نعرف يا راجح شو جاي تعمل بالضيعه. انا جاي بيع هدايا المحبه ولون الصبيع بموسم هالخطبه. صاحب مشاكل انا يا حلواي صاحبة الرضا بيا عالفرح معي بهالكيس خواتم واساور وشرايط وحراير معي بهالكيس واللي بتشتري مني بيرزقها عريس. يا جماعة اشكروا الله نشكر الله اشكروا الله نشكر الله اشكروا الله اللي جا راجح المليح وراجح المعتم ما خدت الريح. اشكر الله اللي جا
راجح المنيح وراجح المعتي ما خدت الريح راجح المعتي ما خدت الريح راجح المعتي ما خدت الريح يا راجح اللي جيت مدري منين شوفي معك زيني وهات حتى نزين الايدين اللي ناقصا زيني شو عندك يا راجح بكيسك شو جايب فيني حلو يا راجح هدايا للحبايب هات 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 يا راجح خواتم الياقوت من جبل الياقوت ياقوت الخواتم عم تلمع الخواتم تتلون المواسم اللولو من بحور اللولو لولو العودي ومصيغة ومعودي بعلمو حلا موعودي هات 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 يا راجح أساور غريبي وشرايط وزينات غريب الأساور والحلا والزينات وكلها مجهولة بيدين الجنيات هلا شو صار بدك حقهم بدي اقدمهم هدية لصبايا الضيعة هدية وبدي تعطوني صبية صبية؟ اي صبية؟ انت انا؟ بيني وبينك هالهدية كرامة عيني يا مختار انا عندي صبي شاب وبنت اختك صبية بدي اخطبها لقبلي شو بتقول؟ شو بتقول؟ ريما واحدة اللي بتقول يا خالي اخترعنا الكذبة وجاي تتخذني الكذبة ما بيسوى إلا ما تقبل حتى تضل الكذبة كذبة يعني منقول الخطبة بموسم الجاي شغلي شغلي يا بيع الخواتم بالموسم اللي جاي جيب لي معك شي خاتم يا بيع الخواتم رح يدركني حبيبي احبس لي حبيبي بخاتم شفنا سألوا هالبياع يمكن هو وشاي شاف شايفين هالبياع هيدا راجح بزاد هو راجح هو راجح شاف انتم كشفت غصتكم وانا بدي دبركم قرب لي يا عيني
وقلبي يا زبيدي يا عيد خطوب زبيدي يا عيد خطوب زبيدي خلي ياخدها فضله لا انت بتاخدها فضله بيبقى كل العمر يشتغل ويوفيها تبدأ بالمعصر